اهلا وسهلا بكم في قناتي هانور ارت. النهارده هعمل شنطه جديده بغرزه سهله للمبتدئين. استعملت الخيط ده قبل كده في شنطه عملتها معاكم، خيط جلد صناعي. هتلاقوا رابط عمل الشنطه تحت في صندوق الوصف. كان وزن بكره الخيط 240 جرام، استعملت نص الكميه 120 جرام. ده حجم البكره بعد ما انتهيت من عمل الشنطه. الصوره الموجوده تحت. هستعمل شبك كنفا بلاستيك مربعات كبيره، المقاسات موضحة على الشاشة. وعملت تقسيمة للغرز وحطيت العلامات. أول حاجة بعد من أول مربع موجود عندي في الطرف، 1 2 3 4. من عند العلامة بعد تاني 1 2 3 4. من عند العلامة بعد تاني 1 2 3 4. ومن عند العلامة بعد تاني 1 2 3 4، وهكذا بكمل العد لغاية نهاية السطر. بكرر نفس طريقة العد. عندي كام علامة؟ 9 علامات. 9 علامات، كل علامة هتكون صف بتشترك فيه الغرز مع بعضها. نلاحظ ان انا لما بدأت الصف سبت 3 مربعات من كل ناحية، يعني هنا في 3 مربعات بعد العلامة، ومن الناحية التانية كذلك. يعني انا لو مش هعد المربعات اللي فيها العلامات هلاحظ هنا في 3 ومن الناحية التانية في 3. ما بين كل علامتين في مربعين، ما بين كل علامتين في مربعين موجودين هنا اهو. وعندنا كام؟ 9 علامات. دي التقسيمة اللي هنكمل بيها الغرز وهنشتغل عليها الغرز. تمام. هسحب الخيط نص متر تقريبا وهدخله في الإبرة. بعد كده هبدأ أعمل الغرز. من تالت مربع بسحب الإبرة وأسحب الخيط بالشكل ده، المربع جنب العلامة على طول أو اللي قبل العلامة، وبالميل ده. شايفين في الميل ده هدخل الإبرة في المربع اللي فوق العلامة واسحب الخيط. دي كده أول غرزة. بعد كده هدخل الإبرة في تاني مربع فوق العلامة واسحب الخيط. بعد كده هاجي على نفس الميل، شايفين الميل ده، هسحب الخيط على طرف البلاستيك هكذا. يبقى نلاحظ ان انا بعمل غرز مائلة. في المربع اللي جنبيه على طول، هو اول مربع في الزاوية، بسحب الخيط بالميل دوت وفي الاتجاه دوت واسحب الخيط. العلامة هنا كانت ميزتها ايه او اهمية العلامة هنا؟ هي المكان اللي بوقف عنده او بتنتهي عنده الغرز. شايفين هنا بتنتهي الغرز. عد من اول العلامة هرتفع كام مربع؟ هرتفع 5 مربعات، وبعد كده اسحب الخيط واكرر الغرز بنفس الميل. يبقى انا عندي بالعرض 4 مربعات، ولما باجي برتفع 5 مربعات. هكرر هنا الغرزة تاني واعمل غرز مائلة بالميل ده زي ما احنا شايفين. وانا الحدود اللي بشتغل فيها 4 مربعات بالعرض و5 بالطول. ده شكل كده الغرزة الاساسي. تعالوا نشوف النمط مع بعض. 4 مربعات بالعرض و5 بالطول وغرز مائلة. شايفين هنا برتفع كام؟ برتفع 5. في نفس المربعات اللي انتهت فيها الغرزة هشتغل فيها الغرزة اللي بعدها بنفس النمط ولكن عكس الاتجاه. انا هنا دخلت الإبرة في تاني مربع في الميل ده في الاتجاه ده، بكرر نفس الغرزة. بكرر الغرزة اللي انا انتهيت منها، اخر واحدة اللي هي على مربعين 2. بعد كده بسحب الخيط على 3. بدخل الإبرة فين؟ بدخل الإبرة في المربع اللي انتهت فيه الغرزة. يبقى بتشترك الغرز مع بعضها في نفس الصفوف سواء كانت بالطول او بالعرض. الغرزة اللي بعملها دلوقتي هي تكرار الغرزة اللي عملتها قبل كده ولكن عكس الاتجاه، ومشتركة معاها في نهاية الصفوف. هنا بتأكد انا هقفل الغرزة فين. بعد من اول هنا 1 2 3 4 5. الصف رقم 5، الصف ده هتنتهي عنده الغرز. يبقى وانا بشتغل الغرز وانا برتفع بالغرز
بتأكد ان انا برتفع 5 مربعات من بداية الغرزة، من اول صف بدأت فيه الغرزة. هعمل غرزة تانية بالعرض في اتجاه العلامة الصفراء اللي هي جاية بعد كده. هسحب الإبرة في المربع المقابل ليه، وارجع ادخل الإبرة في الصف اللي انتهت فيه الغرزة. برضو هنا بكرر الغرزة بنفس النمط ولكن عكس اتجاه الغرزة اللي قبلها. هي الغرزة بكررها ولكن بعكس اتجاهها. طيب خلي بالي بقى هنا من حاجة مهمة قوي. الغرزة لما تيجي تنتهي هلاحظ ان هي انتهت في الصف اللي فيه العلامة، العلامة اللي هي لونها اصفر بتنتهي عندها ايه؟ الغرزة. فالعلامات مهمة هنا برضو. ليه؟ علشان هي الصف اللي بتنتهي فيه الغرز وبتشترك في الغرز مع بعضها. يبقى صف العلامة هو الصف اللي بتشترك فيه الغرز مع بعضها وبتقفل عندها كل الغرز، وده هنشوفه هيكون واضح بعد كده. هنا كررت الغرزة بنفس النمط ولكن عكس الاتجاه زي ما احنا شايفين. هاجي اشتغل في الغرزة اللي تحتها. هتبدأ هنا في الصف ده تكرار للغرزة، بعملها على مربعين بعدين 3 وبعدين 4 وهكذا، بس بتنتهي هنا في الصف اللي فيه العلامة الصفراء وبتكمل لغاية نهاية السطر. انتهت الغرزة بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. نلاحظ العلامة اشتركت فيها الغرز مع بعضها، صف العلامة اشتركت فيه الغرز مع بعضها. هكمل بالعرض، هكرر نفس الغرزة ولكن عكس الاتجاه، الغرزة بنفس النمط. يعني غالبا لما ببدأ غرزة جديدة بشوف الخيط انتهى فين واكمل بيه الغرزة الجديدة، وبتكون هي عكس اتجاه الغرزة اللي قبلها وبتمشي بنفس النمط. ونلاحظ هنا العلامات دورها ان هي بتحدد لنا الغرز بالعرض شكلها عامل ازاي، والارتفاع طبعا كل شوية انا بتأكد وبراجع ان انا برتفع 5 مربعات بالظبط. هنا وقفت فين؟ وقفت عند العلامة وبكمل الغرز بميل جوه المستطيل. يبقى انا عندي مستطيل عرضه 4 مربعات والطول 5 مربعات. وقفت هنا عند الصف اللي فيه العلامة الزرقاء وهكمل بنفس الطريقة، أكمل الغرزة على نفس النمط ولكن عكس الاتجاه. شايفين هنا بتكون صفوف العلامات مهمة ازاي. ده نموذج مصغر للغرزة اللي أنا اشتغلت بيها 4 مربعات بالعرض وارتفع 5. في حاجة بس أنا عايزة أوضحها في الغرزة دلوقتي وأنا بشتغل. عايزاكي تركزي قوي في اتجاه الخيط، ركزي في اتجاه الإبرة بتدخل ازاي. الإبرة لو اتجاهها بيتغير شكل الغرزة بيتغير وكمية الخيط اللي بتتسحب بتتغير. يعني بعد ما بسحب الخيط على مربعين أو 3 بدخل في المربع اللي بعديه على طول بالشكل ده من أول هنا، وبعدين بسحب الخيط على طرف البلاستيك
وبعدين بدخله في المربع اللي بعديه على طول. الخطوة دي والطريقة دي، طريقة الإبرة، بتخلي الغرزة تاخد الشكل ده، وده هيكون شكل الغرزة. من الناحية التانية عندي فراغ من البلاستيك. طيب هكرر الغرزة دي، ولكن هغير اتجاه الإبرة. نفس الغرزة، هسحب الخيط على مربعين، شايفين؟ هسحب الخيط على مربعين. الإبرة بقى هتيجي في الاتجاه المقابل، يبقى بسحب الإبرة في الاتجاه المقابل والف الخيط من الناحية التانية. بكرر النمط، ولكن الإبرة بتدخل في المربعات الموجودة في الأطراف البلاستيك باتجاه مقابل، والخيط بيلف من الناحيتين، يعني كأني بعمل الغرزة من الناحيتين، من الوش ومن الظهر. فهلاحظ هنا شكل الغرزة مختلف عن الغرزة اللي قبلها. نلاحظ الفرق بين الغرزتين. الغرزة على اليمين الخيط غطى البلاستيك وش وظهر، الغرزة اللي على الشمال البلاستيك واضح من الظهر. اختاري النمط ده على اليمين لو عندك كمية كبيرة من الخيط، معاكي 200 جرام او 250 جرام، اوكي هيديك الشكل دوت وهيكون مناسب معاكي. لو عندك كمية قليلة 120 جرام تقريبا، فاشتغلي بالنمط ده اللي هو على الشمال، وده النمط اللي انا هشتغل بيه في الشنطة كلها، لان انا عندي نص بكرة خيط تقريبا 120 جرام، 30 متر من الخيط، فيدوبك تكفي معايا شنطة واحدة. كملت الغرز في كل أجزاء الشنطة بنفس النمط، زي ما احنا ملاحظين الغرز عكس اتجاه بعضها فوق وتحت، وبتفصل بينها العلامات اللي احنا شلناها بعد كده. ومن الناحية التانية من البلاستيك واضح استهلكت خيط قليل، ونلاحظ شكل الغرز مكمل معانا بنفس النمط في الجوانب، هو نفس النمط. وبرضو من هنا سبت صف، ومن جزء هنا سبت صف في الجنب. وصلت هنا للأطراف البلاستيك، هبدأ ألف الخيط على المربعات الموجودة في الأطراف البلاستيك علشان أغطي البلاستيك تماما بالخيط. لما الخيط بيقصر بدخل الإبرة بالمقلوب، بدخلها بالعكس وبسحب الخيط. بكمل الغرز على أطراف البلاستيك من كل ناحية، من الجوانب ومن هنا من عند القلاب من فوق، وممكن أنزل بيها شوية عند القلاب، بس مش بكمل الآخر، بعمل حساب إن أنا هقفل الشنطة من هنا، ولازم أسيب مكان لغرز الربط. فمن عند القلاب بشتغل شوية قليلين، وبراعي مكان غرز الربط. هنا سبت صف من الجزء ده ومن الجزء دوت علشان هربط الكانشة وهربط الحلقة المعدنية، وهدخل الإبرة في المربع الموجود هنا في الطرف، والف الخيط حوالين الحلقة المعدن، وبكمل الربط لغاية نهاية الصف.
ده كده شكل الربط. فاضل هنا عندي صف واحد اخير. الصف ده هعمل عليه غرز مائلة على قد المربعات الموجودة فيه، بحيث ان انا اغطي البلاستيك تماما في الجنب. زي ما احنا شايفين بدخل الابرة في المربع وبسحبه من الناحية التانية بميل علشان اغطي البلاستيك، وبكرر نفس الخطوة دي في الناحية التانية. دايما لما الخيط بيقصر بقلب الإبرة، بمسك الإبرة بالمقلوب أو بعكس الإبرة وبسحب الخيط علشان الخيط يكفي بدل ما أجيب خيط تاني وكده. فدي يعني الغرز بتاعت النهاردة هي مناسبة جدا لو معاكي كمية قليلة من الخيط. لاحظي هنا كملت الغرز بنفس الشكل، وده هيكون شكلها. أطراف الخيوط بخيطها بالإبرة والخيط، إبرة ملابس وخيط ملابس، وبخيط أطراف الخيط الجلد مع بعضها علشان أثبت الأطراف ديت ما تتفكش معايا بعد كده، ما يحصلش أي مشكلة بعد ما أركب الشنطة. لازم أتأكد وأثبت كل أطراف الخيوط. أحيانا بستعمل خيط واحد وبخيط بيه أكتر من طرف خيط جلد مع بعض وبشدهم مع بعض، وده بيكون شكل الشبك بعد ما انتهيت من كل الغرز اللي فيه وانتهت من كل ناحية. انتهى الجزء الأول. شكرا جدا على المشاهدة. تابعوني في الجزء الثاني والأخير من عمل الشنطة.